يعطيك العافية. مساء الخير على عيونكم الحلوة حبايب، ومساء الخير على ابن سوريا، وأتمنى يكون الحر وياه. هذا الفيديو مو لقطة أسطورية ولا شيء، بس هذا اللقطة ساعدت صديقي من سالب 50 نلعب على الكونكر. يعني أنا وهو مثل زعيم وجوتو هيد، بس احنا من باب الشر من الكوميديا يا حبيبي. ودخلت وقلت يا الله لا نوكت حد ولا أحد نوكني، بس اللي أبيكم تعرفونه، شوف صديقي من تنوك وشوف صديقي من شلته، اللهجة تغيرت، الحب تغير. تحياتي للجميع، مشاهدة ممتعة. على شات نشوف. ها؟ GG. وين انا باللعب يا شباب؟ تاخذوا نزلاتكم وانتم مش صاحيين يعني. اذا انا باللعب تعال finish، تعال finish، تعال. ليش مش نزل؟ انا دش داخل، انا دش داخل، انا دش داخل. امين شيلني فوتني بيه، شيلني امين، شيلني فوتني بيه. يا عمى يا شالهم بنتي مات. اي والله والله يسعد دينك امين، يسعد دينك. امسك امسك، طلع الصوت. طيب بس بس. Watch out. هذا نفس. ايش هربي بديع، هربي هربي هربي، لا قال لك هربي. والله لا لا صح، وحش وحش يا عمري، كفو. يعطيك العافية يا حبيب القلب. تصويت شباب. انا ايه والله إيه؟ انا لا، انا لا والله، بس هذا الله يعطيه العافية. يعطيك العافية. لا كان لقطة حلوة والله بصراحة، استمتعنا فيها والله يجزيكم الخير. بس ما شفت يعني الشيء هيك النادر يعني. الله يجزيك الخير، الله يعطيك العافية. لازم ردة فعل صديقك هيك اقوى من هيك، لازم اللي ينزل على.